لو المنهج متراكم وفي إحساس إن خلاص الوقت فات وإن مفيش أمل، لأ، التحليل ده معمول مخصوص عشان الحالة دي. هنتكلم عن قصة حقيقية، خطة طالب قدر يقلب الموازين كلها في شهر واحد بس. يلا بينا نشوف إزاي. الآية دي يا أسفة على يوسف بتوصف بالظبط إحساس طلبة كتير قوي في نص السنة، يأس وحزن اللي هو خلاص مفيش فايدة. بس زي ما قصة سيدنا يعقوب كان ليها نهاية سعيدة، القصة بتاعتنا دي كمان فيها أمل كبير. الآية دي هي اللي بتبدأ بيها مرحلة الأزمة اللي هنتكلم عنها دلوقتي. طيب القسم الأول، الأزمة. يا أسف على يوسف. الأزمة دي هي الشعور إن كل حاجة ضاعت، خلاص مفيش أمل. ودي كانت بالظبط نقطة البداية في القصة بتاعتنا، وهي نفس النقطة اللي ناس كتير جدا بتلاقي نفسها واقفة عندها. في صوت قلق كده جوه كل واحد بيقول إيه، الوقت بيجري ومفيش وقت. الجملة دي على قد ما هي حقيقية، على قد ما هي ممكن تشل تماماً. بدل ما تخلي الواحد يتحرك بتخليه يتجمد في مكانه، وكل يوم بيعدي المهمة بتبان أصعب وأصعب. وهنا بقى نيجي لنقطة مهمة قوي. صاحب القصة دي بيعترف بكل صراحة وبيقول أنا كنت مقصر، ما كنتش بذاكر أصلاً. يعني هو مش بس كان متأخر، لأ ده يعتبر ما كانش بدأ مذاكرة بجد. والاعتراف ده بصراحة بيدي مصداقية رهيبة لكل كلمة هيقولها، لأنه بيورينا إنه بدأ من نقطة يمكن تكون أسوأ من وضع أي حد بيسمعنا دلوقتي. القصة الصغيرة دي عن الطالب اللي كان بيتغشش بتغير المعادلة كلها في الدماغ. فكرتها إيه؟ إن المجموع ده ربنا كاتبه بس كل واحد بيختار الطريق اللي هيوصله بيه. فبدل الاستسلام وإحساس إن خلاص راحت عليا، لأ، التركيز لازم يكون في اللي في إيدينا، في المجهود نفسه. ده بالظبط اللي هيحول إحساس العجز ده لإحساس بالقدرة. تمام. بعد مرحلة اليأس دي لازم تيجي لحظة القرار، نقطة التحول. وهنا هنتكلم عن قرار شهر يناير. شهر يناير هنا مش مجرد شهر في النتيجة، لا، ده بيمثل اللحظة اللي كل حاجة ممكن تتغير فيها. مش نهاية الفرص، لا، دي بداية فرصة جديدة تماما. ليه يناير بالذات؟ أو ليه شهر واحد بس؟ لأن لما التركيز بيكون على فترة زمنية قصيرة ومحددة، الهدف بيبان واقعي وممكن. بدل ما الواحد يقول لنفسه أنا لازم ألم المنهج كله، الجملة دي لوحدها تخض. لا، يقول أنا كل اللي عليا التزم الشهر ده وبس. تحديد المدة ده بيخلي الخطة واضحة وبيشيل الضغط النفسي الرهيب. فالنقطة الجوهرية هنا هي إن الموضوع مش في الوقت قليل ولا كتير، الموضوع كله في القرار الداخلي، إن الواحد يقرر يسيطر على الوضع. يعني أول وأهم خطوة ما كانتش جدول مذاكرة ولا خطة للمواد، لأ، كانت تغيير في طريقة التفكير. قرار حاسم بالالتزام الكامل. من غير القرار ده صدقوني أي خطة في الدنيا مصيرها الفشل. طيب كلام جميل، القرار اتاخد. إزاي بقى نحول القرار ده لحاجة على أرض الواقع؟ هنا بقى بننتقل من كلام اللي لازم نبدأ لكلام إزاي نبدأ فعلا. دي خطة الإنقاذ العملية، الاستراتيجية اللي كانت أساس كل التغيير اللي حصل. الخطة بسيطة جدا وبتعتمد على 4 ركائز أساسية، 4 خطوات واضحة. الأولى، امسح السوشيال ميديا. التانية، استخدم تايمر. التالتة، وازن بين الجديد والقديم. والرابعة، صلي. كل خطوة من دول بتحل مشكلة معينة: التشتيت، قلة التركيز، المنهج اللي متراكم، والضغط النفسي. ال4 دول مع بعض هم اللي بيبنوا أي نجاح. ودي يمكن أهم نقطة في الخطة كلها. إزاي نوازن بين الجديد والقديم؟ لو الواحد فضل مرعوب من اللي فاته هيضيع اللي في إيده دلوقتي كمان. المعادلة بسيطة، ركز في الدروس الجديدة كأنك لسه بتبدأ السنة من الصفر. خلصت درس النهاردة؟ تمام، خصص جزء صغير من يومك، ساعة مثلا، لموضوع قديم واحد بس. لازم يكون في ثقة إن فترات المراجعة اللي جاية هتغطي القديم ده بالتفصيل. فالمهم دلوقتي اللي فات ما يعطلناش عن الحاضر. تمام. دلوقتي بقى خلينا نشوف إزاي الخطة العامة دي اتطبقت بشكل عملي على مواد بعينها، مواد صعبة ومعقدة. الأمثلة دي هتورينا إن المبادئ اللي قلناها دي مش مجرد كلام نظري، لأ، دي حاجات اتنفذت فعلاً. نبدأ بالعربي. الذكاء هنا كله في تقسيم المادة. العربي مش حتة واحدة، في حاجات معرفة تراكمية زي النحو والأدب والبلاغة، دي محتاجة حفظ ودراسة بالترتيب، ودي لازم تكون الأولوية. وفي حاجات تانية مهارات مكتسبة زي القراءة المتحررة والنصوص، دي ممكن تتطور ونتدرب عليها في أي وقت قرب الامتحانات. التقسيمة دي بتخلي الواحد يعرف يبدأ منين بالظبط وبيركز مجهوده في الحتة الصح. والجملة دي بتلخص نتيجة التركيز ده.
صاحب القصة بيقول أقسم بالله كل أسئلة النحو في الامتحان جت من الصفحة دي من الملاحظات. تخيل لما تلخص أهم القواعد في ورقة واحدة بس، الورقة دي بتتحول لسلاح قوي جدا في المراجعة. وده يثبت إن المجهود المنظم حتى لو كان قليل نتائجه ممكن تكون مبهرة. طب وفي الكيمياء شوف التكتيك الذكي ده، بدل ما يبدأ من أول باب متراكم عليه ويحس بالإحباط، بدأ بالكيمياء العضوية. ليه؟ لأنها موضوع جديد ومنفصل، فبتدي إحساس بالبداية الجديدة والإنجاز. وفي نفس الوقت كان بيذاكر درس جديد من العضوية ومعاه يراجع درس من باب قديم، وكان بيعمل خرائط ذهنية مفصلة للعضوية، لدرجة إنه بيقول إن خرايطه دي كانت كفيلة تحل أي سؤال. وهنا بقى بنطلع بالطريقة الشاملة اللي تنفع لأي مادة زي الفيزياء مثلا. الفكرة كلها في إيه؟ إن الواحد يجمع كل القواعد والقوانين بتاعة كل موضوع في صفحة واحدة بس، سواء عربي، كيمياء، فيزياء. فكرة التكثيف دي استراتيجية فعالة جدا، بتسهل المراجعة وبتنظم الدماغ بشكل مش طبيعي. وبكده نكون وصلنا للقسم الأخير، الكلمة الأخيرة. دي الخلاصة كلها، ورسالة واضحة ومباشرة. كل اللي قلناه ده ملوش أي قيمة من غير الخطوة اللي جاية دي. ودي رسالة طمنة ومهمة جداً لأي حد قلقان من اللي فاته. صاحب القصة بيقول أنا بوعدك هتزهق من كتر مراجعة القديم، هيتكرر مليون مرة. الخوف الأكبر دايماً هو اللي فاتني كتير قوي. الجملة دي بتقول اطمنوا، نظام المراجعات النهائية أصلاً معمول عشان يكرر القديم ده مرات ومرات، فالمهم دلوقتي التركيز على الجديد، والقديم كده كده هيتلم. طب هل ده منطقي؟ بصوا على المقارنة دي. اللي بدأ بدري كان بيذاكر مثلا 3-4 ساعات في اليوم على مدار 5 شهور. طيب واللي هيبدأ في يناير هيذاكر 7-8 ساعات في اليوم في شهر واحد مكثف. لو حسبتها هتلاقي إجمالي ساعات المذاكرة ممكن يكون هو. فالموضوع كله في التركيز والكثافة مش بس في الوقت. نقطة مهمة جدا عشان القلق، درجات الامتحانات الشاملة والتدريبية مش هي اللي بتحدد النتيجة النهائية أبداً. هدفها الوحيد هو إنها تورينا محتاجين نتعلم إيه. دي مجرد كشاف بينور لنا على نقط الضعف. كل غلطة دلوقتي هي فرصة عشان نتعلم وما نكررهاش في الامتحان الأخير. يعني الغلطة دلوقتي تعتبر مكسب مش خسارة. وبعد كل التحليل والخطة دي، فاضل سؤال واحد بس موجه لكل واحد بيسمع الكلام ده: هتبدأ إمتى؟ السؤال المباشر ده بيحط كل واحد قدام مسؤولية قراره. مفيش إجابة صح وغلط، بس لازم يكون في إجابة. مستني إيه؟ القرار ده لو فضل مجرد فكرة في دماغي يبقى ملوش أي لازمة. لا، لازم نقوم دلوقتي نكتبها في ورقة ونعلقها قدامنا. أنا هبدأ دلوقتي. نحول الفكرة دي لالتزام مكتوب. دي أول خطوة حقيقية في طريق التغيير. يلا نبدأ حالاً.